بون عسلامة، احنا توا باش نشوفو كيفاش باش نعمرو الكونتوني نتاع الكور نتاعنا. بون اول حاجة احنا باغ اكزومبل عندنا بون في الانفورماتيك لهنا عندنا انفورماتيك اتش تي ام ال. الكور الموجود فيه اسمه انفورماتيك اتش تي ام ال. باهي لهنا الكونتوني نتاع الكور نعملو طلب باغ اكزومبل على الموديفي، نمشي نشوفو موديفي لهنا نشوفوا الكونتوني نتاع الكور نتاعنا اش حاطين فيه هذوما. باغ اكزومبل عندنا حاطين الاسم وهذه حاصيل نون ابريجي دو كور اتش تي ام ال. عملنا الريزومي دو كور، نجم نهبطوا كما قلنا احنا الفيشي نتاعنا لهنا فورما دو كور. لهنا فما حاجه معناها مهمه برشا اللي هي النومبر دو سيكسيون. نومبر دو سيكسيون هذه مش نفسرها انا توا اش نقصد بها بالضبط. داكور اوكي نرجعوا توا في سا نمشوا للتابلو دو بور، ونشوفوا شنو الكور اللي عندنا. بون عندنا انفورماتيك اتش تي ام ال. لهنا انا هذه مازلت معناها كي عملتها توا باش نشوف شنو الكونتوني تاعي في الكور. عندي هذه اللي هي جينيراليتي نتاع الكور نتاعنا، ايدي جينيرال نتاع الكور. تفسير انا جوست حطيت ايماج، تنجم تحط معناها تكست ولا تفسير للكور نتاعك. وعندنا لي سيكسيون. السيكسيون عندي لهنا اون سول سيكسيون، دونك حطيت فيها تصويره صغيره وحطيت فيها سيكسيون 1 كرياسيون سيت ويب سور سكسيس فورماسيون. باش نمشي نشوف كيفاش انا باش نعملها، نعمل الكونتوني نتاع الكور نتاعي لهنا باش ليتيديونيت ينجموا يشوفوا الكور ويطلعوا عليه معناها كوم يلفو، كو سوا تفسير ولا فيشي ولا حاجه كيما هكا. دونك نولي نرجع لهنا تابلو دو بار ولا حتى نرجع ديفير من هنا. نمشي عندي لهنا بزنس انجلش، ولهنا نشوفوا وانه عندي اكثر من سيكسيون في لي دات هذوما. برشا لي دات. كيفاش انا باش نعمر كل واحده لهنا؟ كيفاش باش نعمر؟ بون احنا لهنا انا عملت اكتيفي لو مود اديسيون. نمشي هي مش تظهر لي بالفاصون هذه فارغه بور لو مومون، باش نمشي نعباه. دونك اكتيفي لو مود اديسيون بالنسبه للكور بزنس انجلش. هاي بزنس انجلش باش نعبي الكونتوني نتاعها. دونك اكتيفي لو مود اديسيون ونجي لهنا موديفي لا سيكسيون. نحط نحط الكونتوني نتاعنا لهنا حطينا utiliser le nom de section par défaut نورمالمون على خاطر ما نبقاوش نبدلوا اسمها بزنس انجلش. دونك خليوها هكاكا، والا نجمو نبدلوا الاسم نتاعها. دونك خليوها كيف ما هي. ولهنا نجي نحط كالعاده معناها الكتيبه نتاعي اللي حاضره نتاع الكور. وكيف نمشي نختار انا التصويره نتاعي، تصويره ولا الكونتوني تكست ولا فيشي وورد ولا اي حاجه انا جوست نحب نستعملها. باغ اكزومبل انا عندي لهنا نتاع هو انجلش. باغ اكزومبل انا مش نتعلم على الماكل، اوكي فيت في ونعمل انستري كذا. ما نحبش نعمل ديسكريبسيون، نطيح بالتايم تاع ليماج نتاعي. باغ اكزومبل نحطها 70. جوست كي نكتب 70 باش تبقى ليماج معناها سونطري ونفس التاي، ما نحاولش نبدل فيه. جوست ننزل نكليكي لهنا هو يتبدل لي معناها التايم تاعها. هنا جات صغيره دونك نردها 170 ونعاود نعمل جوست كليك لهنا تعطيني التاي enregistrer l'image. هذه معناها الديسكريبسيون بالنسبه للمنفوخ، معناها الديسكريبسيون جينيرال نتاع السيكسيون نتاعي. هذه جينيراليتي، شنو هو فكره جينيرال على الكور نتاعي. دونك نتعدى للسيكسيون الثانيه. شنو هو باغ اكزومبل كيما نقولوا احنا موديفي لا سيكسيون لهنا، ومن بعد نبدا نعمر في لي ديتاي نتاع الكور نتاعي شنو باش يجي فيها. باغ اكزومبل لهنا عملت كذا كذا. لهنا نجم نكتب برشا، نعمل برشا موديفيكاسيون. نجم نحطها
نجم معناها نعمل برشا موديفيكاسيون، نجم نحطها بولد، نجم نختار لهنا تيتر جروند ولا موين ولا التاي نتاع الواحد، نعملها سونطري، نجم نربطها بالليان تمشي لي تحوس لي معناها اونتر دي ليان. شنو الاخر؟ بون لهنا نرجع للستار، نجم نعمل ابيل كالعادة لأي ايماج. دونك احنا نحكوا على الفود معناها ولا الماكلة هنا في باللونجلي، كيفاش باش نقري الاسامي نتاع الماكلة، و جوست تفسير خفيف بريف نسميه هنا. دونك لهنا نحاولوا اني نعطيها باغ اكزومبل 400 لهنا، وكما العادة قلنا نكليكو البارت هو يعطينا التاي اون جينيرال. لهنا ما تعديتش على خاطر ما عادش ديسكريبسيون للإيماج نتاعي فيت في كذا. نجي للإيماج لهنا نعملها سونطري ولات سونطري لهنا، ونعمل انجستري للكور معناها البارتي الاولى السيكسيون الاولى سافا. دونك هذه البارتي الاولى معناها الديسكريبسيون جينيرال، ومن بعد عندنا في السيكسيون الاولى هذا ايش باش يكون. انا سولون كي نعمل موديفيكاسيون نجم نحط معناها برشا حوايج، حتى للي معناها نعبي قداش انا حاط كو سوا هي تجي كو سوا باغ دات ولا بالواحد والا بالتيماتيك معناها باغ سيكسيون. دونك فينالمون سي معناها انا عبيت هذا الكور نتاعي نشوفو ليتيديون، بعد نعمل كيتي لو مود اديسيون. سي تو، هذه هي الحكايه. بون باش نشوفو كيفاش عملناها معناها الخدمه هذه، نرجعو للتابلو دو بور ونمشي نشوفو معناها كل كور شنو عندنا في الكور هذا. انفورماتيك اتش تي ام ال، عندنا الكونتوني نتاعو بالفاسون هذه سيكسيون 1 كما قلنا نجم نحطو بليزيور سيكسيون والا نبدلو نعملو موديفيكاسيون كما نحبو احنا. نرجع ديفير لهنا انفورماتيك فرونسي انجلي، نمشي للونجلي نتاعي لهنا نشوف انجلش فور يو. هذه على خاطر انا عطيت ليماج بالنسبه للكاتيجوري انجلي. عندي لهنا هذه الوحده نتاعها فيشي نتاع البيزنس، ندخل للكور نتاعي نلقى الكور نتاعي لهنا، وهذوما نجم نعمرهم باش ليتيديونات نتاعي ينجم يشوفوا. كي نعمل انا كي اي اتيديون مش يعمل بيان سور مش يدخل بالمود باس واللوجين نتاعو، مش يلقى الكور اللي هو معناها تابعه باش يبقى يتبع الكور نتاعو باغ ديتاي.